بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو راح يكون تكملة للفيديو السابق، راح يكون البارتي 2 من لا فيديو اللي كنا شفنا فيه لي موديول نتاع بروميير اني فارماسي وبدينا نشرحو فيه لي 4 بروميي موديول. دوكا بقاو 6 موديول راح نشرحوهم مع بعضنا. كنا حبسنا عند بيولوجي شرحناها بيان، نروحو الاناتومي. الاناتومي هي بالعربية علم التشريح، راح تقراو فيها أعضاء جسم الإنسان، راح تقراو فيها الجهاز الهضمي، الجهاز التنفسي، الجهاز التناسلي، الجهاز نتاع الغدد، سيستم اندوكرينيون اكسيتيرا. راح تقراو قاع هاد الاجهزه، راح تقراو فيهم الاعضاء اللي تشكل لنا هذاك الجهاز. كل عضو راح تشرحوه، راح توصفوه بلوتو، وش فيه وش ما فيهش، لي كومبوزيسيون تاعو اون جينيرال. هاد لاناتومي سي بلوتو موديول ديسكريبتيف، فيه حفاظة كتر من فهامة. هي فيه يعني فهم بصح فيه حفاظة كتر من فهامة، باسك لي ديسكريبتيف شغل راه يوصفلك في هذاك لوغان. لازم نتيا تهزي المكونات نتاعو، الكومبوزيسيون تاعو، لا ديسكريبسيون تاعو اي تو، شغل راها بلوتو ديسكريبتيف. نروحو للفيزيولوجي. لا فيزيو بلا ما ننسى اناتومي كوفيسيون تاعها 2 كيما راه مبين في الفوتو. الكوفيسيون تاعها 2 وفيها غير الكور، نعقبو فيها اكزامان كور، فيها 2 جو ام دي، ويكونوا لي جو ام دي تاعها فورم كوسيان، والكوسيان تاعها بزاف يتعاودوا لي كوسيان نتاع اناتومي. دونك اسيستو الكور، فهموا ابيبري، ديروا دي ريزومي، ديروا غير لي بوين لي بلوز امبورطونط، وزيدوا فوتوا على لي كوسيان، وزيدوا تلقاو شغل دي كيستيون كيما هكا يتعاودوا على بارتي معين. دونك ركزوا، ماشي ما تقراوش الكور كامل، تقراو غير هذاك البارتي، ولا تروحوا تحفظوا غير هذيك لا كيستيون لي ريبونس نتاعها وتروحوا تعقبوا. باسكو من داك راح تلقاو باغ اكزومبل لي كوريجيتي غالطين، ولا تروحوا بنفس الغلطه. نو، روح فاهم، قاري الكور، داير ريزومي، طالع على الكور من الأ للزاد. داكور، شوف الكوسيان منها تحل تفكر شغل تختبر روحك اسكراك مازال متفكرهم ولا تعرف تجاوب ولا لا. ومنها تاني تعرف البروف على واش يركزوا بزاف. باغ اكزومبل تلقى دي سوجي يهضروا بزاف باغ اكزومبل على ليستوما اي تو، تروح تلقى هذاك الكيستيون تاع ليستوما تحفظو، تحفظ لا ريبونس وتروح تعقب. نو، روح للبارتي، روح للكور اقراه كامل ياك، باسكو ماشي اوبليغاتوارمون راح يجيب لك غير على ليستوما، ولا قادر يجيب لك حتى اخرين. قادر تطيح في بروف ولا يتبدل بروف مش نفسو تاع العام اللي فات، دونك ما يركزش على ليستوما وما يجيبلكش هذاك الكيستيون اكزاكت، ولا لاش تاكل ركز على ليستوما راح يجيب لك كيستيون وحده خلاف. دونك تري اسونسيال شوف السوجي وين راه يدور، شوف لي بروف على واش يركزوا بزاف، اقرا الكور تاعك، دير الريزومي تاعك، وزيد اكد بزاف على لي بارتي اللي ياكدوا عليهم لي بروف. بصح هذا ما يخليكش تستغنى على المعلومات الاخرين اللي كاينين في الكور، باسكو اللي كل هذه ماهيش قاعده، شغل هذه تعاونكم برك وتوجهكم على واش تركزوا. هذه هي. نروحو للفيزيولوجي. كوفيسيون تاعها 2 تاني فيها غير الكور. كاين بعض لي كوسيان ملي يتعاودوا، بيان سور كي نقولكم كوسيان يتعاودوا معناها ماشي السوجي كامل من الأ للزاد راح يتعاود الكوسيان تاعو. نو، دونك الفو نقرا الكور
ونفهمو، ندير الريزومي، ومن بعد نروح نطلع على ليكوسيام، نزيد نثبت معلوماتي ونختبر روحي ونروح ان شاء الله بخي لي زيكزامان. اكيد في كامل لي موديول ما تخلوش الحاله تتراكم عليكم بزاف، خاطر كل ما تراكمت الحاله كل ما كانت كانت زعما لاسيميلاسيون تاع لي كور اصعب، وكل ما تخلطت عليكم وكل ما زاد ستريس، وكي تزيد ستريس خلاص معناتها بعدوا قد ما تقدروا على ستريس، والوقت تاعكم تاع الفراغ وين تكونوا قاعدين في الوسع اغتنموه باش من بعدا تكونوا مرتاحين كي قرب لي زيكزامان تريفيزيو خفيف خفيف، ماشي تطلع على الكور جامي قريتو جامي شفتو ديكوفريه في لافيل نو. هذه هي لا فيزيولوجي. وش هي لا فيزيولوجي؟ سي شفتو في الاناتومي كنا نقراو لي زورغان لي زاباراي اي تو، باغ اكزومبل في لي زورغان نقراو لا ديسكريبسيون تاعهم، نوصفوهم، نوصفو لي كومبوزيسيون تاعهم، كيما قلتلكم ليريغاسيون سانغين ولا لي نيرفاسيون، هادو كامل. في الفيزيولوجي نخرجوا من البارتي ديسكريبتيف نروحوا بلوتو للبارتي فونكسيونيل، نشوفوا لا فونكسيون تاع هذاك لورغان، نشوفوا الخدمه العمل نتاع هذاك العضو. دونك ليستوما بعد ما وصفناها وكملنا وعرفنا كل معلومات عليها في الاناتومي، نجو للفيزيولوجي نشوفوا لا فونكسيون نتاعها، على بها قرينا لاناتومي قبل الفيزيولوجي، هذا الشيء باش يساعدنا، هذا ترتيب مليح. دونك لا فيزيولوجي واش فيها لا فونكسيون تاع هذاك لورغان، فيها العمل تاع هذاك والوظيفه بلوتو نتاع هذاك العضو. باغ اكزومبل في الفيزيولوجي كي نبداو الكور اي كور تاع فيزيولوجي على اي اورغان ولا اي اباراي، راح في الديبي نشوفوا غابيل على لاناتومي نتاع هذاك الاورغان. داكوغ شو الغابيل يفكرك باللي ابري هكا، بصح لازم يكون عندك هذيك كامل مكتسبات قبليه، ماشي تعاود تقرا من ضرب جديد، على بها تكون تقراو كاع لي كور تاع اناتومي باسكو راح تحققوا في فيزيولوجي، وماشي زعما في لي زاني بروشين ولا في نفس العام راح مع تكمل اناتومي تدخل فيزيولوجي، وفيزيولوجي لازم تعرف لا باز نتاعها هي الاناتومي لازم تعرفها. دونك متقدرش تقرا فيزيولوجي ونتا ماكش قاري لاناتومي، باسكو في الفيزيولوجي يقولولك غير الكلمات نتاع هذاك الاسماء تاع لي زورغان، الاسماء تاع لي كومبوزيسيون تاع لي زورغان ولا نتاع البارتي هذاك في هذاك لورغان، ونتايا تولي ما تعرف والو. كي يكون يقولولك في ليستوما يولي تقولك هذه فوالا ها واش يصرا او نيفو دو كارديا، ها واش يصرا او نيفو دو بيلور ايتترا، تولي ما تفهم والو. شو كارديا شو ما تولي تعرف بلي البارتي سوبيريور يقولوا فوالا هكا، والبارتي انفيريور يقولوا فوالا كيما هكا. كي تبدا تقرا في الفيزيولوجي توليش تخمم وش هو هذه الكلمه وش هي هذه الكلمه صاي راك عرفت كلش نورمالمون في الاناتومي. داكوغ دونك في الفيزيولوجي صفا خدمه باغ اكزومبل على ليستوما بعد ما وصفناها وكملنا كلش عليها في الاناتومي، رجعنا للفيزيولوجي راح نقرا الفونكسيون تاعها. نصيحتي في الفيزيولوجي كيما نصيحتي في الاناتومي تقالكو ديروا ريزومي، تفهموا فيها فهمه كتر من حفاظه، دوكا تعكست الحالة بالنسبة ليها وللأناتومي. قلنا فيها فهم أكتر من حفاظة. تشوفوا تاني لي كوسيام كاين لي يتعاودوا وتاني تعرفوا ابيبري على واش يركزوا لي بروف، وهذا الشيء ما يخليكمش تستغناو على لي انفورماسيون الاخرين اللي كاينين في الكور، لازم تفوتوا عليهم وتفهموهم وتعرفوهم. لاش تديروا لهم دي ليكتور. نروحو ليستواغ دو لا فارماسي. استواغ دو لا فارماسي قريناها في البروميي سيمستر، درنا فيها او ان دي واحد، كما قلت لكم كاين لي يقراوها على العام كومبلي ويديروا فيها دوز او ان دي، سا ديبون لي زاني ولي برومو. دونك استواغ دو لا فارماسي راح تقراو فيها ليستواغ تاع لا فارماسي، فوالا اسم على مسمى. ليستواغ تاع الفارماسي راح تبداوها من الاول
كيفاش كانت كيفاش زعما بلي كانت الفارماسي ما كانتش حاجه اسمها الفارماسي. كان شخص يقولوا له الحكيم كما نقولوا اون. كان هو اللي يداوي وهو اللي يصنع الدواء من الأعشاب. فوالا، مع مرور الوقت بشوية بشوية كبر العلم نتاع الأدوية، العشبة الفلانية كيفاه دير، كيفاه يشربوها وكتاه يشربوها. بزاف حوايج شغل ولاو، شغل العلم نتاع الدواء كبر بزاف، مبقاش يقتصر على حشيشة وحدة ولا على حاجة وحدة ولا على إيفي واحد ولا على دواء واحد. فهمتوا شغل كبر العلم تاع الدواء بزاف سيسا، ولا هذاك الانسان واحد ما يقدرش ياسيميلي هذاك العلم كامل تاع الدواء اضافة الى تشخيص المرضى، وانه يعرف المرض هذاك وشنو هو. شغل العلم نتاع الدواء تزاد وكبر وتوسع. وتاني العلم تاع العلم الطب وتشخيص الأمراض، والأمراض بحد ذاتها زادت وتوسعت والأعراض ثاني كانت ثاني واسعة، وراح يكون كل مرض عنده أعراضه اتسيتيرا. شغل كبروا العلوم، ولا هذاك الشخص اللي كان اسمه الحكيم اللي كان يدمج بين تشخيص المرض وانه يخدم الدواء هو وحده، ما ولاش يقدر يدير لي دو او ميم طون. تما تقسم علم الدواء على تشخيص الامراض. شغل ولا كاين ان فارماسيان يدير الدواء، ولا كاين ان ميدسان يشخص الامراض. لي فارماسيان تعرفوا الاسماء نتاع الفارماسيان، لابوتيكير اتسيتيرا. هادو اسماء كانوا يطلقوهم على اللي يخدم الدواء ولا العالم في الادويه ولا المختص في الادويه. كانوا يطلقوا عليه اسماء مختلفه عبر الازمنه. وراح تعرفوا بلي هذاك الوقت كي انفصل ولا اللي يشخص الامراض ويعرف المرض هذاك والاعراض نتاعو ايتو، يشخص هذاك المرض ومن بعد يبعثوه لهذا العالم في الادويه اللي يعرف الدواء اللي هو الفارماسيان، هو اللي يمدلو الدواء المناسب اللي راح يداويلو هذاك المرض اللي فيه. دونك هنايا تفصلت الصيدلة على الطب، وما ولاش كاين حاجة اسمها حكيم. تشوفوا ليستواغ تاع الفارماسي من وين بدات لوين راهي. في وقتنا الحالي اللي راها مسمية عليه جامعة الجزائر واحد بن يوسف بن خطاب، سيتا فارماسيان. بن يوسف بن خطاب سيتا فارماسيان. عندنا تاني فرحات عباس سيتا فارماسيان اتسيتيرا. من العرب اللي هادوك شغل مثالين على ديزالجيريان، ومن وبزاف تاني من العرب اللي كانوا دي فارماسيون وداروا البصمة تاعهم في لا فارماسي. هذه هي راح تقراو على كلش، راح تقراو تاني على لي زاني اللي راح على السيستم تاعنا اللي راه ماشي في الجزائر اللي رانا ماشيين بيه واللي رانا نقراو بيه من بروميير اني حتى للسيزيام اني بلي موديولو كامل. راح تعرفوا بلي كاين تاني كونكور ريزيدانا ايتو، وفيها الماتر اسيستون بور لا ميتريز باش تقري، فيها حتى باش توصل للبروفيسور اعلى درجه شغل في القرايه تاع لا فارماسي. هذه هي هذا نخصصولو فيديو سبيسيال غير ليه. داكوغ. بون هذه هي واش تقراو في ليستواغ دو لا فارماسي باختصار. بغيتو طولت فيها شويه. بديت نحكي على لا فارماسي، راني روحت في خيالي كيما قلت لكم. كنت نهضر على الفارماسي خلاص ما نحبسش. انا جو سوي سيغ بلي راح ندير دي فيديو على لا فارماسي، ماشي غير فيديو واحد. نكمل
تكون فيها او ام دي واحد عبارة على قوسين. كاين دي قوسين تاني يتعاودو مي ماشي كامل. هذه هي الواحد لازم يفهم يفهم شوية، يحفظ شوية، يدير دي ريزومي، يساعد روحو شوية وما يخليش لي كول يتراكمو عليه بزاف. هذه هي وإسطوار دو لا فارماسي. كنت تحب لا فارماسي وتحب تعرف دي زانفورماسيون عليها وكامل وتاريخها، راح تحب ليستوار دو لا فارماسي، راح تبدع فيها، راح تفهمها، راح تجيب فيها ان شاء الله. وشوفوا بزاف لي كوسيام تاع ليستوار دو لا فارماسي. نروحو الموديول تاع فرونسي. ديروا في بالكم بلي السيستم تاعنا تاع الفارماسي في لي موديول كي تجي تشوف زعما في الوزارة ولا شغل هكا السيستم تاع لا فارماسي، كي تجي تشوفو يكتبلك هاد لي موديول كامل في بروميير اني، ومن بعد هنايا يكتبلك باغ اكزومبل هنايا نكتبو لكم كولتور جينيرال. عندنا موديول كولتور جينيرال في البروميير اني وعندنا موديول كولتور جينيرال في الدوزيام اني. لي بروف تاعنا كامل خيروا انهم يديروا لنا في البروميير اني الموديول تاع كولتور جينيرال هو فرونسي pour renforcer la maîtrise نتاع لا لونغ فرونسيز. وي باسكو الفرنسي هي اللي راح تكون جديدة علينا في البروميير اني وكامل، دونك زادو دارونا هاد الموديول تاع الفرنسي باش يزيد يقوينا المعلومات تاعنا ولي زانفورماسيون تاعنا، ويزيد يقوينا بليتو لا لونغ نتاعنا، ويورينا بزاف في المصطلحات علمية وفي الدومين راح نتعلموها من هاد الموديول تاع الفرنسي. على بها خيروا انهم يحطوا لنا الفرنسي في هذا الموضوع تاع الكولتور جينيرال اللي كان ليك. وفي الدوزيام اني داروا لنا بلاص هذا الموضوع تاع الكولتور جينيرال داروا لنا لونغلي. دونك بروميير اني نقراو فرنسي، دوزيام اني نقراو لونغلي. بعد الفرنسي على حسب واش قريتها انايا في الديبي ندخلو راح نقراو دي تكست، راح يكونوا دي تكست راح تمدهم لكم البروف قبل وتمبريميوهم ايتو، تروحوا تبعوا في داك التكست راح تقراوه بشغل تساعدكم كيفاش تقراو على برونونسياسيون، ديرلكم شغل الجرأة باش تقراو باش تهضروا بيها، باش تاني تشرح لكم بزاف كلمات جدد في الدومين تاني اون فرونسي، شغل ترددوا فيها بزاف شغل مصطلحات وكلمات ما بالك ما كنتوش تعرفوهم من قبل، راح تتعلموهم تما، تعرفوا كيفاش قلت لكم تقراو داك النص راح تفهمكم فيه. كاين دي كيستيون على هذاك النص راح نجاوبوا عليهم. مرات يديروا غير دي كيستيون تاع على النص، مرات دير تاني دي كيستيون تاع الغرامير تاع اتسيتيرا. هادوك شغل تقراو نورمال دي تكست منا بصح شغل في الدومين تاعنا باغ اكزومبل نتاع عمرة في لو مومون دو لاكوشمون، يهضروا على سبيطار، معليش انايا انتوكسيكاسيون بسبة ان ميديكامون، تهضروا على الشركات تاع البرودكسيون تاع الاندستري الفارماسيوتيك تاع برودكسيون دي ميديكامون اتسيتيرا. شغل تجيب لكم النص هاد النصوص هادو كامل يكونوا في الدومين، راح تتعلموا منهم مصطلحات بزاف جدد، وراح تتعلموا البرونونسياسيون تتعلموا فيها بزاف. ومن خطرة على خطرة راح يكون الحصص عبارة على دي زيكزو سواء دير لكم مراجعة على لي تكست اللي لقيتهم من قبل ولا على مصطلحات ولا لي سينونيم نتاع الكلمات اللي لقيتوها من قبل، ولا على الغرامير على كما يقول التصريف وهذا الكلام. هذا هي فرنسي شغل سامبل وتجيب فيها ان شاء الله. الكوفيسيون تاعها كيما ليستوار دو لا فارماسي فيها غير الكور وليكزامان تاعها اكزامان كور. بون في وقتي انايا درنا ليكزامان تاع فرنسي كروك داكور. دونك من قاع واش فوتنا عندنا
بيومات وبيوستاتيستيك انفورماتيك كروك. عندنا جينيرال كروك. عندنا اورغانيك تيدي تاعها كروك. عندنا بيولوجي لومبريولوجي وليستولوجي كروك. اذا درت لكم الكور قصيان كيما حنايا في الدوزيام نديرولا تيدي يبقى كروك. الا اذا ثاني كاينه سيتوياسيون لا هاك كيما سيتاني لي بروميير اني ما درت لهمش كروك، درت لهم اكزامان كور قصيان اكزامان تيدي قصيان شغل زهرهم بصح هي يديرو كروك. ليكزامان تيدي تاع البيولوجي كروك، لاناتومي كوسيان، الفيزيولوجي كوسيان، عندنا تاني شغل دو لا فارماسي كوسيان. واش بقى الفرونسي قلتلكم انايا عقبتها كروك. كروك ديالك دي زيتزو ديالك ما قادرة. كاين اللي تجيب لهم تكست، كاين اللي تجيب لهم وتجيب لهم معاه لي كيستيون على التكست، لي سينونيم، لونطونيم، بعد تجيب لهم برودكسيون اكريت ايتترا. في عامي انايا ما جبتنا حتى تكست، دونك ايماجين ما كانوش ياسيستيو لها بزاف. واش دارت شادت لي كور ولي تكست كامل اللي كانت تشرح فيهم في الكور، وكانت تمد دي انفورماسيون وتمد لي بلوز امبورطون وكامل. كيف لي زيكزامان داتنا دي كيستيون على هادوك لي تكست اللي قراتهم في الكور بلا ما تمدلنا لي تكست، جاتنا دي كيستيون عليهم. داكوغ زعما اللي ياسيستيو يفهم اكسيتيرا راكم تعرفوا لي بروف يجاوب. مالوروزمون ما كناش ما قليل فينا بك اللي جاوب. اللي نقدنا بزاف هو البارتي دارتنا فيه سينونيم انطونيم ودارتنا فيه تاني لي غرامير، دارتنا فيه تصريف اكسيتيرا. كان ساهل صافا. وتاني برودكسيون اكريت صافا اللي يعرف زعما كيفاش يدير برودكسيون اكريت ولا فرونسي صافا يديرها. مي هادوك لي كيستيون هادوك على لي تكست اللي درتهم في الكور سا ديبون على حساب لي اسيستا وعلى حساب لي هز فراسو بيان ولا لا. هذه هي على حساب لي بروف لي قرا وعلى حساب اسكي صابوطيك ولا لا. هذه هي. عندنا في البيوفيزيك الكوفيسيون تاعها 2. في البيوفيزيك راحين تقراو شابيتر على سوليوشن لي سولفون لي سوليوشن. راح شغل نتاع على المحاليل. راح تقراو كيفاش تحسبوا لي كونسونطراسيون بإضافة إلى التركيز الكتلي والتركيز المولي. راح تزيدوا تراكيز وحدين اخرين ما سمعتوش بيهم في الليسي. راح ديكوفريهم في لافاك. راح يكونوا اون بلوس لا مولاليتي، الكونسونطراسيون بوا كونسونطراسيون فوليوم كونسونطراسيون بوا فوليوم كونسونطراسيون ماس سور ماس. شحال من حاجه الكونسونطراسيون اون بورسونتاج، شحال من حاجات راح ديكوفريوها جديده. مي هما عباره على دي لوا كيما كونسونطراسيون مولير. التركيز المولي راح يكون سي إيتيغال ان سور في اتسيتيرا. هادوك شغل راح يكونوا قوانين تحفظوهم ولا تعرفوا كيفاش تخرجوهم ومن بعد تحلوا بهم لي زيكزو نورمال. هادي راح يكونوا تاني دي كور تاع البريزم الموشور كيفاش يحل لنا الضوء. راح تكون الكور على لوي على العين تاني داخله في تاع الضوء. راح تدخل زعما في هاد الصوالح كامل. راح الميغوار باغ اكزومبل تاني تاع راح تقراو على لا لوميير اون جينيرال، لا لوميير فيزيبل مونوكروماتيك. وراح تقراو
لا لوميير ريفليشي وريفراكتي و اتسيتيرا. هادو قاع لي كيما نقولوا لي فينومين، هاد الظواهر تاع انكسار الضوء ولا انعكاس الضوء اتسيتيرا. و ليكزامان تاعها راح يكون كروك كيسيام. معناتها خطاكش كوسيام معناتها كيستيون ا شوا مولتيبل. هادي واش معناتها كوسيام، معناتها يعطيك لا كيستيون ويعطيك بزاف شوا وتخير نتايا وينه اللي صحيحه. سا ديبون اسكي يقولك لا او لي ريبونس جوست ولا يقولك لا او لي ريبونس فوس. سا ديبون معناتها يا تخير لي شوا الصحاح يا تخير لي شوا الخاطئين. وركزوا مليح على هادي باسكو كاين اللي يغلطوا من داك وما يقولهم لا او لي ريبونس جوست وما يروحوا يخيروا لا او لي ريبونس فوس ويكونوا صحاح وكامل، ومن بعد بالتالي يلقاو روحها ما داوش لي نوت بسبب هاد الاخطاء البسيطه، وهي راها اخطاء شائعه وراح تطيحوا فيها. ركزوا مليح مع السؤال، يقولك لا ريبونس جوست ولا لا ريبونس فوس، يقولك لا ريبونس ولا يقولك لا او لي. داكور هذه هي. ركزوا مليح في هاد الكلمات وهاد العبارات باش تعرفوا كيفاش تجاوبوا صحيح. وراح تشطبوا في لاغري تاع يمدولكم غري فيها الاسم تاعك، فيها اللقب تاعك، فيها الرقم نتاعك، فيها لاصال اللي راك تعقب فيها ايتو من الميكرو خارجه. ويعطيوك دي كاز فيد. بار اكزومبل السؤال الاول يعطيولك فيه 4 كاز فيد، فوق شاك كاز يعطيولك فيها A B C D. بار اكزومبل هاد لي شوا. دونك كي تقرا هذاك الكيستيون و دركا كي تقراو الكيستيون هذاك وتعرف بار اكزومبل بلي الاجابه هو قالك شوازي لا او لي ريبونس فغي، تروح نتايا تشوف بار اكزومبل في لي بروبوزيسيون A B C D E، تلقى بلي بروبوزيسيون A و D و E هما لي فغي. تروح لاغري تاعك تروح تشوف رقم 1 لي كازا الربعة الأولى الخمسة اللي قدامو A B C D E، تشطب على الأ. بار اكزومبل هذاك الكيستيون الإجابة تاعو صحيحة هي الأ والبي والدي. بار اكزومبل تروح تشوف وين راه كاين الواحد لي كاز اللي فارغين قدامو A B C D E، تروح تشطب في الكاز اللي فوقها A والكاز اللي فوقها B والكاز اللي فوقها D. بار اكزومبل وعرف كيفاه تشطب. كي تشطب ما تخرجش بالستيلو شغل بقى محاصر غير داخل هذاك الكارية هذيك اللي مدوها لك. شطب من القرن نتاعها للقرن، شطبها. نوريلكم كيفاش تشطبوا ما تخرجش الستيلو برا الكاز. قادرة لاباراي هذيك اللي تصحح ما تحسبها لكش كون تخرج الستيلو برا الكاز. ولا تاني كون دير الشنطة هذيك لداخل ما تقيسش القرن والقرن نتاع هذاك الكاري، قادرة تاني ما تتحسبلكش. معناتها كون حذر بزاف في تشطيب هادوك لي كاز. وراح نجيب لكم دي زيكزامبل على لاغري ان شاء الله بلا لقيتها نجيب لكم دي زيكزامبل ونوري لكم. نورمالمون شرحت اون توتال كيفاش طريقة الإجابة. البيوفيزيك واش فيها كور، فيها تيدي، فيها تيبي. الكور عليه كوسيام كور تيدي تيبي. ما فيهاش زعما تيدي باسكو كي يديرلك سوجي هذاك كروك داخل فيه الكور والتيدي. باسكو اصلا الكور اللي راح تقراه راح دير عليه دي زيكزارسيس في التيدي وفيها 2 جوانب.
دوزيام ديك نقولكم سوجي كروك ولا كسيام على حسب السيتوياسيون. لو فيزيك كاين 3 تيبي نورمالمون. تيبي تاع سوليسيون، وتيبي تاع الريفراكتوميتري، تيبي تاع الريزو والبريزم، الكونت روندو تاع البريزم وحدو، والكونت روندو تاع الريزو وحدو. دونك راح يكونوا 4 كونت روندو نورمالمون، راح يكونوا 4 كونت روندو تاع السوليسيون، تاع الريزو، تاع البريزم، وتاع الريفراكتوميتري. راح ديروا دي كونفيرونس تيبي يكونوا في لونفي، يكونوا في وسط لي كور قطع على قطع، يديرولكم دي كونفيرونس تيبي يوريولكم فيهم شغل واش رايحين ديروا، وش هما لي تيبي اللي عندكم، الرقم تاعهم، شاك تيبي على واش من كور وش رايحين ديروا فيه. يوريولكم لي كونط روندو اللي رايحين تعمروهم في هذاك التيبي، شغل فيش تاع تيبي. يوريولكم كلش شغل، رايحين من بعد تقراو لي كور، رايحين تبدو بعد ما تقراو لي كور تفهموهم تبريباريهم، تديو معاكم تاني تحفظوا بلوتو لي لوا اللي رايحين تقراوهم في داك الكور، ومن بعد تروحوا تابليكيو طرافو براتيك، تروحوا تلقاو الريزو، تلقاو الريفراكتوميتري، تتعاملوا مع السوليوشن، مع كيف نقولكم مع ادوات تاع المخبر تاع لابوغاتوار، يكونوا كاين اللي يكونوا جداد عليكم، حتى كون ما كانوش جداد عليكم التسميه تاعهم راح تكون جديده. دونك تاني راح تتعلموا بزاف حوايج في لابوغاتوار. هذه هي. راح قلتلكم تسحقوا الكور، تسحقوا لي لوا، تسحقوا تفهموا ايتو باش تريبوندو على لي كونط روندو. وبيان سور بلا ما ننسى كاين دي زانتيروغاسيون، كاين شغل كي استجواب صغير سوا في التيدي ولا في التيبي، كاين انتيروغاسيون على هذاك التيبي. باغ اكزومبل فوالا اليوم راح ندير تيبي على لي سوليوشن، راح ندير لا ديلوسيون، التخفيف تاع لي سوليوشن ايتترا. راح تجيب لك باغ اكزومبل انتيروغاسيون، باغ اكزومبل على باليش انايا تقول لك لا كونسونطراسيون، اني حابه نبريباري سوليوشن تكون لا كونسونطراسيون تاعو كيما هكا فوالا في 1 لتر، شحال نحطو من سبستانس زعما بالغرام في هاد 1 لتر ولا في 50 ml بور اوبتونير هاد الكونسونطراسيون. ودير دير لي لوا، تخدم لي لوا، تخرج الريزولطا، تخرج باغ اكزومبل 2 ملغ ولا 2 غرام ولا 20 ملغ على باليش انايا، فهمت؟ ولا العكس، ولا تقول لك فوالا هذا هاو شحال عندي، هاو شحال عندي من غرام، هاو شحال عندي من، هاو شحال حابه نبريباري 1 لتر، شحال تخرج لي لا كونسونطراسيون ماسيك باغ اكزومبل، لا كونسونطراسيون بورسونتاج بوا. هذه هي شغل يلعبوا لكم برك في لي لوا، في لي كيسيون. باغ اكزومبل هذا استجواب راح يتحسب في لانوت نتاع التيبي. دونك لانوت نتاع التيبي راح تكون لانوت نتاع لي زانتيروغاسيون بلوس لانوت نتاع لي كونط روندو بلوس لانوت نتاع ليكزامان تيبي. باسكو في كي تكملوا لي تيبي تاعكم كامل راح يحددوا بيريود يديروا فيها اكزامان تيبي، راح يكون ما نعرف على 5 ولا على 10، ديبون هي نورمالمون على 5 ليكزامان تيبي ولا على 8 كل خطره كيفاه يديروا. ولي كونط روندو تاني ولي زانتيرو نورمالمون حنايا كان الكونط روندو على 8 ولي زانتيرو على 5 نورمالمون، الكونط روندو على 5 لي زانتيرو على 5 وليكزامان تيبي يكون على 6 ولا على 5 سا ديبون. داكوغ هذه هي يسمى كل عام السيستم تاعو ليسونسيال. لا نوت نتاع تيبي راح تكون ما بين ليكزامان تيبي والكونط روندو والانتيروغاسيون. هذه هي ويمدولك لا نوت نتاعك توتال تاع تيبي. دونك لو فيزيك فيها لا نوت تيبي ولا نوت نتاع لو عندي. نروحو للبوتانيك. البوتانيك راح الموجول هذا هو بالعربية علم النباتات، راح نقراو فيه
لي بلونت راح نبداوها نورمال بحاجة سهلة، الجذور لي راسين، لي تيج، شغل التيج باش بالعربية هداك الساق تاع النبتة، لي فوي الورق، تشد اون فوي، تشوف لا مارش تاعها كيفاه داير، اسكو زيكزاغي ولا ليس، ولا تشوف لا فورم نتاعها، لا فورم تاعها كيفاه دايرة، تشوف لينيرفاسيون تاعها كيفاه دايرين، البيسيول وين انسيغي، اسك تكون لا فوي انسيغي مع وحدة خلاف ولا مع ثلاثة مع بعضاهم ولا كل وحدة وحدها، وتشوفو تاني باغ اكزومبل لانسيرسيون تاع هاديك لا فوي مع صاحبتها، اسك يكونوا اوبوزي شغل وحدة مقابلة خوتها، اسك يكونوا ديكالي، اسك ليسونسيال هادو لي ديسكريبسيون تاع نتاع البلونط اونتيير كيفاش، تاني تدخلو في لي فلور وكيما تعرفو بلي تاني تعرفو بلي كيما على بالنا الإنسان عنده الفيمال والمال، مام لي بلونط عندهم الفيمال والمال، عندهم لاباراي فيمال تاعهم وعندهم لاباراي مال تاعهم إتسيتيرا، كاين لي يكونو في نفس الانديفيدو، كاين لي يكونو في دي انديفيدو ديفيرون، شغل علم كبير ليسونسيال. هذه هي البوتانيك. لي فلور كاين لي كيما في الفلور كاين لي بارتي لي يكونو توجور فيغ، كاين البارتي لي يكونو كولوري، و بارتي نتاع لاناتومي فيجيتال راح تقراوها في التيدي. البوتانيك راح يكون فيها تيدي في البروميير اني، راح نديرو فيه البارتي نتاع اناتومي فيجيتال، راح تشرحوا راح يكون فيها راح تشوفوا دي بارتي مقطوعين من الشجر ولا من النبتات، راح تقراو لي فورماسيون بريمير و سكوندير، راح تدخلوا في لي تيشو في لي سيلول نتاعهم شغل سو ميكروسكوب تحت المجهر، بع ابخي كولوراسيون ولا نو، راح تعرفوا كلمة ثاني جداد، راح تعرفوا انسجة ثاني كاينة في البلونت ايتو، هذا بارتي في التيدي راح تقراو اناتومي فيجيتال، وعندو بوليكوب سبيسيال ليه ايتو. وعندنا في الكور نقراو هاد الديسكريبسيون اللي قرينا عليها، هذا الشي كامل في البرومي سيمستر. دوزيام سيمستر راح يكون فيه بيوشيمي فيجيتال، راح نقراو فيه على تسكي بيوشيمي، شغل لي غلوسيد، لي ليبيد، هادو اللي كاينين في لي بلونت مع الستركتور تاعهم، لا نومونكلاتور، راح نعرفو دي زانفورماسيون على هاد لي غلوسيد و لي ليبيد و لي زاسيد اميني، لي بروتيين، شحال من حاجة، لي زالكالويد، هاد لي سوبستانس اللي نلقاوهم في لي بلونت واللي من بعدا اكيد راح يفيدونا سوا في لاليمونطاسيون ولا بور برودكسيون دي ميديكامون، كيما تاني قادرين نتهربوا منهم كي يكونوا في المواد معينة في هذيك البلانت، قادرة باسكو تكون، وتاني قادر نتعرفوا على دي سوبستانس تكون توكسيك، دونك نتجنبوا هذيك البلانت اللي تكون فيها السوبستانس الفلانية. فوالا هذا هو البارتي الدوزيام اللي نقراوه في الدوزيام سيمستر تاع البوتانيك، واش راح يكون فيه الانتيروغاسيون كاينة في التيبي، كي استجواب صغير، تاني من بعد تستحسب في لانوت نتاع التيبي كيفها في بليس لانوت نتاع ليكزامان تيدي اللي راح يكون بارتي على لاناتومي فيجيتال، وراح تتحسب تاني قلنا لانوت نتاع الانتيروغاسيون، وراح تتحسب لانوت نتاع ليكزامان تيبي. ليكزامان تيبي هادوك لي بوست كامل اللي قريتوهم بوندون لي تيبي كامل تاعكم بوندون لاني، قريتوهم هادوك، فتو عليهم هادوك لي بوست، يهزو دي بوست من هادوك لي بوست اللي كنتو فتو عليهم وقريتوهم من قبل، ويديولكم باغ اكزومبل 10 بوست ولا 8 بوست
ويديوكم وتروحوا لشاك بوست تلقاو عليهم دي كاستيون، تريبونديو على هادوك لي كاستيون وتفوتوا. يعطيوك الوقت باغ اكزومبل ولا عطاك 10 بوست راح يعطيك كل شاك بوست عليه 2 مينوت ويحسب لك تقعد في داك البوست تشوف هذيك لابلونت، تشوف لي كاستيون على هذيك لابلونت تريبوندي. عندك 2 مينوت عندك 2 مينوت في شاك بوست تريبوندي على هذوك لي كاستيون، تبدلهم الورقة وهما يصحولك. دونك كاين لا نوت نتاع لانتيرو ولا نوت نتاع ليكزامان تيبي ولا نوت نتاع ليكزامان تيدي راح يكون تاني تيوريك، راح يكون على الاناتومي فيجيتال، وتاني لا نوت نتاع لا بريزونس وكامل من داك يحسبوها. هذيك هي يقسموا لينا هادو ويجمعوهم ويقسموهم ويتخرج لا نوت نتاع التيبي تاعك. هذه هي ان شاء الله نكون هدرت لكم كلش على لي موديول تاع بروميير اني. سمحولي طولت عليكم شويه، بصح هذه هي بروميير اني شويه طويله شويه شارجي. الصبر وخلاص. اكيد اي حاجه جاتكم جديده ماكمش رايحين تفوتوا فيها بأسهل مما يكون وتجيكم نورمال وكاع، حين تعانوا شويه بصح من بعدها نورمال توالفوا. زيروا روحكم وقراو. بون كوراج. ما تسمعوا حتى واحد يحب يثبطكم ولا يدير لكم زعما معلومات نيجاتيف على الفارماسي. هادوك الناس كامل تجنبوهم قربوا توجور من الناس الايجابيين، بس لازم يكون محيطك ايجابي، لازم يكونوا افكارك ايجابيين، لازم تكون نتايا بيك بتخمامك بمحيطك بصحابك باللي تحكي معاهم كامل ايجابيين، وتكون ان شاء الله نتايا ايجابي وتتقدم. وخلي اللي يهدر، خلي الشخص النيجاتيف، خلي اللي حاب يثبطك بعد عليه. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا اللي درتو والفيديو اللي قبله والفيديوهات ان شاء الله اللي جايين، ان شاء الله تستفادوا منهم كامل. واذا كاين دي كيستيون ولا حطوهم لي في الكومونتير، ولا دوموندو ولا حابين تعرفوا حاجه ولا دوموندوها لي في الكومونتير، اكتبوا لي راح ندير فيديو عليها نشرحها لكم اون ديتاي ان شاء الله. واي حاجه سحقيتوها ولا اني داكور. وصلنا لنهاية الفيديو. نقولكم بون كوراج. سلام، الى الفيديو القادم ان شاء الله. سلامة.